وفين اخوتي؟ مزيانين هانيين الصحيحه. انا عودنا لكم بفيديو جديد وحيوي وبطاقه جديدة الخوت. وهذا الفيديو هذا غيكون spécial لدرجة ان ما غيناسبش القلوب الضعيفه، كاع اللي قلبو ضعيف وما تيتحملش يسمع القصص الخطيرة ديال العضان الكلاب غيخرج اخويا من هذا الفيديو، راه ما يناسبكش. دابا خوتي طرات ليا واحد الحاجة اللي خطيره، قصة غنعاودها لكم. طرات ليا مع واحد الكلب البيتبول، لدرجة هاد القصة اللي غادي تسمعوا غادي تبكيكم، شي غادي تقلقوا، شي غادي يخاف، شي فهمتوني، غادي تخلطوا لكم المشاعر العملية والدمويه وكلشي غيتخلط عليكم في هذا الفيديو. دابا خوتي من غنبدا لكم من داكشي اللي غنبدا لكم. دابا خوتي واحد النهار كنت معروض انايا عند واحد العائلة ديالي، واحد ولد خالتي كان عنده واحد العراسيه وعرض عليا ديك العراسيه. اي يا سيدي عز الدين دخل العراسيه، مع دخلت راكم عارفين العائلة هادي سلم من هنا من هنا، صافي جلسنا كدا هادي تعشينا دوزنا نهار اللي مفرقع، راكم عارفين نتوما العراسيات المغربيين كي تيكونوا. المهم شطحنا ردحنا كلينا الدجاج كلينا اللحم، ولكن الدجاج واللحم غير رجع عليا بالكوارث الكحله ديك الليلة. اش داني شي دجاج اللحم، واش داني شي كفته، ولا اش داني شي، انا قلبت عليها بالرجوله ولكن الساهل مناش انا قلبت عليها. اش داني اخويا شي عراسيه، اش داني. دابا انا نبدا لكم اخوتي في الموضوع. اي اخوتي كلينا هادي صافي سالينا خرجنا جلسنا، قال لك يلا نمشيو للقهوة، قلت له يلا نمشيو للقهوة. جلسنا في القهوة تقهوينا كدا هادي صافي. هي ديك ضربات 12 د الليل، 12 د الليل راكم عارفين بنادم خصو يرجع يشوف داكشي كيفاش داير. صافي قال لي انا غادي نسبقك للدار، قلت له انا نيت راه عندي واحد الشغيل خصني نمشي نقضيه ونتلاقاو تمايا في الدار. صافي مع مشى هو هكا وانا مشيت هكا، تنقول لك درت واحد الدورة من الليل، تنقول لك مع دخلت في واحد الدرب مظلام غندور باش نشد واحد اللعيبة، صدق داك مول الحانوت ساد، وشكون اللي غنلقى في بلاصة مول الحانوت؟ غنلقى بيتبول واقف تيدير فيا. المهم بغيتي ندور راسي، ها هو قلت الا دورت راسي ها ولا مشيت، بغيت نقز مشيت، بغيت نحفر تحت الارض مشيت. شنو غادي ندير؟ شنو غندير دابا؟ نتوما تخيلوا راسكم في هذا الديكور هذا اللي وقع ليا دابا يعني. وهذا راه ماشي بيتبول، بيتبول راه بحال هذا دابا اللي دار قدامكم وكبير اصاحبي، راه عرفتي الا شدك راه عرفتي راه ياكلك. يا تنقول لك مع تحلات واحد الدار، تنقول لك في جنبي، في الجنب ديالي درت فيهم ديك هكا، بانت لي الدار تحلات، تنقول لك البيتبول دار ديك هو عاق بيا غنطلع فهمتيني. وانا دخلت نجري لديك الدار، قلت لي لا فين داخل، ما قلت لها ربي ربي بيتبول جاي فهمتوني، راه ديكور مقود اصاحبي. قلت لك بيتبول كيف بغات تسد عليه الباب، صدق داخل تابعني، قال لك هو راه وخلى المراة وتابعني انا، تقول ولد الحرام داير له شي حاجة وانا ما داير له والو، ولا يرزاني ما تنعرفو ما والو. باش هو تابعني في الدار د عباد الله صاحبي، الدار ديال بنادم تابعني فيها. يا وطلعت تنجري زعما للسطح، يا واش نلقى الباب السطح مسدود، يا بغيت نحل الباب ما بغاش يتحل، شوية الكلب قرب يوصل لي وهي تبان لي طواليط، وانا ندخل جاب الله صاحبي لقيت طواليط. دابا كون ما كانتش ديك الطواليط كون قوتها صاحبي. يا تنقول لك دخلت ديك الطواليط سديت عليا الكلب برا وكذا فهمتيني، راكم عارفين. وانا قلبي تيدير دك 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 دك، راه الخلعة اخويا، راه بالسيف ما تخاف تقول لي علاش خايف، راه نخاف اخويا، راه مالك اخويا واش حمق شوف الدجاج اصاحبي راه ياكلك بيتبول. بيتبول راه خطير اصاحبي، راه بيتبول راه 4 شهور راه ياكلك. عاد تقول لي هذا صاحبي هذا راه مشكل، هذا راه هي هذه القضية ديال قال لك الا خرج فيك شي كلب في شي درب ما تيخرج، وراه هي هذه خرج فيا في درب ما تيخرج. صافي هي هذيك شوية تنسمع دوك الجيران تيقولوا واه يا عتقوا الروح عتقوا، قلت لها اجي ما عتقيني انا دابا اش من الروح، دابا راه مازال ما طاحت لا روح، اجي خرجوا هذا. واقف حدا الباب تيسايني وفي الدار د عباد الله صاحبي، عرفتي مرقت انا. اما في ديك اللحظة بالرجوله راه ما مرقتش ما والو، راه خايف، راكم عارفين الخواف ملي تيكون خايف في ديك اللحظة ماشي زعما انا خواف، اي هذاك راه غتخاف منه خويا بالسيف عليك فهمتيني. هو خايف وكذا، وشوية تنسمع موالين الدار تيقولوا خرج خرج هيا خرج، تيشير وشي تيشير، تنسمع داكشي تيتشير فهمتوني. واحد شوية تنحل الباب ديك هكا تيبان لي الكلب باغيني فهمتيني، باغي يهرب، ها اللي تيشير عليه بكرسي، ها اللي تيشير عليه. خرجوا الجيران ديك الدار، جاب الله ديك الدار ساكنين فيها بزاف اصاحبي فهمتوني. جراو عليه خرج لبرا، اصحابك هو تفاك، ما تفاكش اصاحبي، بقى واقف تما حدا الباب، هما بغاو يجريو عليه زعما. هبطت هكا في الدروج، خرجت من الطواليت. وقفت هكا زعما تنسى انا تندير معاهم كش او والو، تيدير نعو كاملين باغي ياكلنا صاحبي بنادم. كلب هذا ولا، ولكن اخويا راه مصيبه، راه كلب اخويا خطير، راه ما عمري شفت شي كلب بحال تنشوفها في الفيديوهات، صدقت شفت شوية انايا في الواقع اصاحبي. واحد شوية تنشوفو مولاه، جاب الله مولاه، جا مولاه تيسكن اصاحبي غير تمايا في ديك الحومه نيت، ماشي في ديك الدرب ديال الناس، ولكن يهرب له من الدرب اللي من اللور، فهمتيني كيفاش. هو شدو ديك هكا، قلت له اخويا راه شفنا هاد الليلة مع هذا راه مصيبه، قلت له عندك هاد الكلب اخويا، قلت له راه الدار كاملة مساكن، راه اللي يسكت له القلب، اللي طاح بالسكر، اللي tension طلع له. انا قلت له انايا انا دخلت طواليت عباد الله صاحبي تابعني في الدار عباد الله، وبقى علينا سمحوا لي. قلت له اخويا صافي دابا طرا اللي طرا، ما عندنا ما نديرو، كلب هذا تيبقى حيوان، ما عندنا ما نديرو معاه. ولكن اخوتي راش من حيوان ولا راه شفت معاه العذاب. ومن ديك الليله اقسم لكم بالله العلي العظيم الا من ديك الليلة وانا عندي عقده من البيتبول. دابا راه تمشيو للقناة ديالي تلقاني تنهضر عليه، ولكن في نفس الوقت باغي نربيه. راه الفيديو اللي فات راه قلت لكم واش باغي نربي بيتبول وخايف مور. دابا ما عاودت لكم هاد الديكور هذا، دابا راه غنولي خايف كثر اخوتي، ما بقيتش باغي نربي البيتبول. تفكرت الماضي صافي، داك الفيديو اللي شفتو قبل هاد الفيديو هذا قلت لكم راه غنربي فيه البيتبول وخايف، حسبوني ما صورتوش وما كاينش في القناة وما شفتوش، والسموحات اخوتي. راه حيت هادشي اللي دابا عاودت لكم راه فكرني في شي حوايج اللي خطيرين اصاحبي. راه هادشي اللي عاودت لكم تيقدر يبان لك ساهل ما تتفرج فيا في فيديو، فهمتيني، يقدر يبان لك ساهل، ولكن انا اللي عشت داك الشيء راه شفت الرعب اخويا، شفت الرعب الرجولة اخويا، ما صراحة شفت الرعب اخويا. ولكن اخوتي انا من محبي البيتبول، والله الا من محبي البيتبول، ولكن راه من دار معايا هادشي هذا صافي طاح لي من عيني اخوتي، ما بقيتش باغي لا بيتبول، غنربي كلب اخر ولكن البيتبول او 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 ايوا اخوتي راه غيضحكي ان شاء الله، راه غنربي جميع انواع الكلاب انايا، ما تنخاف لا بيتبول لا والو، حيت هذاك ماشي ديالي بالسيف ما غيعضك، اما كنتي مربي انت راه ما غياديكش، حاجة باينة هادي، حيت البيتبول خاصك تكون مربي انت. اما باش تقول لي الكلب ما تتعرفو ما كيعرفك وما غيعضكش، انت راك حمق، راك نتايا حمق، الا كنتي كتخمم هكا راك حمق، راه غيعضك اصاحبي، والله تيعضك بالله من جنابك. اللهم اخويا الله يبعد بلانا على بلاه. وانا خوتي صافي غادي ان شاء الله نربي caniche والله الا صافي نربي caniche، حيد عليا خوتي صافي والله. ايوا خوتي هادي هي story time، ماشي ما تعرفش اخوتي نقول story time ولا قصة اخوتي، قصة تنتمنى تكون عجباتكم وعشتوا معايا الدراما ماشي الدراما، راه الاثارة هادي، راه كاين الدراما وكاين الاثارة، هادي راه الاثارة اخوتي، ما درتش الدراما يا انا. ايوا خوتي هذا هو الفيديو ديالنا، وعطيونا الراي ديالكم في هذه القصة هذه في التعاليق، قولوا لنا كيفاش كنتي دابا انت بلاصتي شنو غدير، واش غادي تهرب من الدرب الاخر ولا غادي تدخل في ديك الدار اللي لقيتيها انا جاب الله لقيتها محلولة، شنو دابا غادي دير؟ هذا هو اللي خصك تجاوبني عليه. انا بعدا دخلت للدار، انت شو الا كنتي غادي تهرب لشي بلاصة راه غيتبعك، هو اصلا هارب من الدرب اللي من اللهيه وجاي لهاد الدرب هذا، هو اللي غيتبعك فهمتيني. اللهم دير بحالي ودخل للدار. ايوا خوتي تشاو تشاو، نتشوفوا في فيديو جديد وبسلامه عليكم.